السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم طلاب الحلوين الشاطرين، طلاب تالتة إعدادي، ومعاكم مس رندا حسن. النهاردة إن شاء الله هنحل مع بعض نماذج امتحانات الوزارة. هنشوف مع بعض النموذج الأول. لو معاك الكتاب هو موجود صفحة 188. يلا نبدأ مع بعض، ولو ليكوا أي سؤال سيبولي في كومنت، وانتوا كمان حاولوا تحلوا معايا في الكومنت وأنا هرد عليكم. السؤال الأول: أجب عن جميع الأسئلة الآتية. أكمل العبارات التالية. تفرز الغدة نقط هرمونا ينظم النمو العام بالجسم. طبعا سيدة الغدد الصماء الغدة النخامية. 2. يستخدم نقط في قياس شدة التيار الكهربي، بينما يستخدم نقط في قياس فرق الجهد. شدة التيار الكهربي بقيسه من خلال جهاز اسمه الأميتر. وحدة قياس شدة التيار الكهربي الأمبير. بينما يستخدم الفولتميتر في قياس فرق الجهد الكهربي أو القوة الدافعة الكهربية. وحدة قياس فرق الجهد أو القوة الدافعة الكهربية هي الفولت. رقم ب. صوب ما تحته خط في العبارات التالية. شحمة الأذن الملتحمة من الصفات الوراثية السائدة. لا طبعا مش الملتحمة، المنفصلة. 2. وحدة قياس القوة الدافعة الكهربية هي الكولوم. لا طبعا هي الفولت، لأن الكولوم وحدة قياس الشحنة الكهربائية. رقم 2. اكتب المصطلح العلمي الدال على كل عبارة من العبارات الآتية. مواد أو رسائل كيميائية تضبط وتنظم معظم وظائف أعضاء الجسم. طبعا الهرمونات. والهرمونات بتفرز من خلال الغدد الصماء اللي هي الغدد اللا قنوية. ليه سميتها غدد صماء أو غدد لا قنوية؟ لأنها تفرز هرموناتها أو إفرازاتها اللي هي الهرمونات مباشرة في الدم دون الحاجة إلى قنوات. 2. المادة التي تعطي الأكسجين أو تنتزع الهيدروجين أثناء التفاعل الكيميائي. المادة التي تعطي الأكسجين هي العامل المؤكسد. طبعا والعامل المؤكسد بيحصل له عملية اختزال. 3. حالة الموصل الكهربية التي تبين انتقال كهربية منه أو إليه إذا ما وصل بموصل آخر، الجهد الكهربي. رقم ب. فسر ما يأتي. يطلق على الغدة النخامية سيدة الغدد الصماء لأنها تفرز مجموعة من الهرمونات تعمل على تنظيم وتنسيق باقي وظائف الغدد الصماء الأخرى. 2. عند تلقيح نبات بسلة أحمر الأزهار مع نبات بسلة أبيض الأزهار تنتج جميعها نباتات حمراء الأزهار، لأن تبعا لمبدأ السيادة التامة لون الزهرة الأحمر في البسلة يسود على لون الزهرة الأبيض، وبالتالي عند تلقيح نبات بسلة أحمر الأزهار مع نبات بسلة أبيض الأزهر تنتج نباتات جماعية حمراء الأزهار. اكتبوا لي في الكومنت ما المقصود بمبدأ السيادة التامة. رقم 3. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. يفرز هرمون الكالسيتونين من البنكرياس، الغدة الدرقية، الغدة النخامية، ولا الغدة الكظرية؟ طبعا من الغدة الدرقية. الغدة الدرقية بتفرز هرمونين، هرمون الكالسيتونين لضبط مستوى الكالسيوم في الدم، وهرمون السيروكسين أو الدراقين ده مسؤول عن التحول الغذائي وانطلاق الطاقة. أي مما يلي من الصفات السائدة في الإنسان؟ الشعر الناعم، العيون الزرقاء، العيون الواسعة، ولا عدم وجود الغمازات؟ طبعا من الصفة السائدة طبعا لمبدأ السيادة التامة في الإنسان هي العيون الواسعة. رقم ب. ماذا يحدث عند توقف البنكرياس عن إفراز هرمون الجلوكاجون بالنسبة لمستوى السكر في الدم؟ سيظل مستوى السكر في الدم منخفضا مما يؤدي إلى عمليات الإغماء. 2. زيادة طول سلك الريوستات المنزلق بالنسبة لشدة التيار الكهربي.
أنا عارفة طبعا عندي علاقة عكسية بين طول السلك وشدة التيار الكهربي. لو أنا زودت طول السلك يبقى إذا يؤدي إلى إيه؟ إلى نقص شدة التيار الكهربي، وبالتالي نقص فرق الجهد بين طرفي الدائرة. طلابي الشاطرين اللي متابعينا لحد هنا يكتبوا لي في الكومنت نص قانون أوم وأنا هشوفه وأرد عليكم. رقم 4، ما المقصود بمبدأ السيادة التامة؟ أنا طبعا لسه سألاكم السؤال ده مع ذكر أمثلة. مبدأ السيادة التامة هو ظهور الصفة السائدة في أفراد الجيل الأول الناتج عن تزاوج فردين يحمل كل منهما صفة وراثية نقية مضادة للصفة التي يحملها الفرد الآخر. مع ذكر أمثلة زي الشعر المجعد يسود على الشعر الناعم، العيون الواسعة تسود على العيون الضيقة، وجود الغمازات يسود على عدم وجود الغمازات، طول الساق في نبات البازلاء يسود على قصر الساق، لون الزهر الأحمر في نبات البازلاء يسود على لون الزهر الأبيض، القدرة على لف اللسان في الإنسان يسود على عدم القدرة، العيون البنية تسود على العيون الملونة، عدم وجود النمش يسود على وجود النمش. وبكده احنا خلصنا الامتحان الأول، وإن شاء الله الفيديو اللي جاي استنوني وتابعوني على القناة هحل معاكم النموذج التاني. بالتوفيق يا رب، ولو ليكم أي سؤال سيبوهولي في الكومنت وأنا هرد عليكم. مع ألف سلامة. كانت معكم مس رندا حسن. أتمنى طبعا تدعموني دايما باللايك والشير. القناة بتاعتي هي قناة لشرح منهج العلوم للمرحلة الإعدادية سواء صف أول أو تاني أو تالتة إعدادي. بشرح المنهج كامل، وكمان ببدأ أحل التدريبات الكتب الخارجية وكتاب المدرسة، وآخر السنة بعمل لكم تجارب العملي، عمل العلوم لأولى وتانية إعدادي سواء ترم أول أو ترم تاني. وبعدين بعد الامتحانات العملية ببدأ ان انا انزل امتحانات سواء امتحانات الوزارة اللي منزلاها الوزارة او الامتحانات المحافظات. استمري معايا على القناة وان شاء الله هتقفل منهج العلوم. متشكرة لكم جدا، مع تحياتي مس رندا حسن.